تشوفوا الاخوان دابا اغلبيه كيوقفوا السيفور باش تراسيها سهله، ومن الاحسن ديرها شوفي ديال 10. الخدمة عندنا فيها الزوينة انك خدام وكتمنظر في الطبيعة ولا في الطرقان، ولكن فيها شوية دي ريسك. بحال دابا انا مني هنا من هكا كاين غا لا اله الا الله محمد رسول الله، ماشي زين. غنشدو البرابول كذلك، غنشوفو شحال ديال الوقت غنشدو به السينيال. شوفي الوقت تركنا انا نوريها لكم. ضروري تخدم شويه وتخرج شويه وتريح شويه في الدار، عينا من البرود. خاصك تبقى تحرك شويه باش الدم يبقى. دابا نجيبو البرابول يا سيدي. دخلنا من الميديتي من ميديتي فيبراسيون. انا اغلبيه كنخدم بهاد المارك، يعني اغلب اخطاء انسان لا بغا يجيب شي ماركه من تلقاء نفسه شغلو هذاك الحساب الخبره الشرائيه ديالو مرحبا. اما انا باش نجيب شي تفصيل اخر او بارابول اخر او ديش او كما كيسميوه ديش باللونغلي او الصحن ولا كيفاش. وبعد غنجيبو لكم الاله العجيبه ياك. واحد السيد دابا هذا واحد من عنده راس ديال صورتي. هو السيد يمكن وقيلا لومبالاج فيه كانت صورتي، هو عاطينا دو صورتي. هذا سي فلان بن فلان، هو السي عبد الهادي راك بقى نلبس عليك شويه تعطيني راه دير دو صورتي. لا عرفتك ما درتيهاش بالعاني، درتيها غير بصح. قشمو معاك شويه ما كاين ما يدار. احنا نعطيكم الخدمه فين خدام السلامه تحسدوني عليه ياك. طن بسم الله الرضا. سيدي راح نسالينا
صغير سالينا نجمعوها ياك نمشيو البرابول خليوه تنشوفو خيار. وشوف معايا دابا اثنين خدام انا ها نشوف شتي محمد العبدي غنشوف ثاني لا اله الا الله. تحياتي السلام عليكم.